نهار جابوا براهمية عطاوها، تسمى عطاوه صلاحيات كذا من هنايا ونقصوا له في la subvention تاع سوناطراك. هذه la décision تاعو، هو هزها وهو حر في la décision تاعو. انا اليوم بركة شفته، لقيت معاه، قال لك ما renouvelé حتى الواحد le contrat. الوعود واحد كرهت منها. شو درك الناشط حاليا وزير الشباب والرياضة والناشط أيضا رئيس الدولة. مراد خونا عنده ça fait 7 ans مريض ومازال ما بان عليه والو. c'est-à-dire ال problème تاعو في les autorités، تسمى هما اللي يقدروا يبحثوه en charge l'étranger باش يدير l'opération تاعو. مازال تسمى le même، مازال ديما في même problème، مازال مريض هكذاك ب les traitements تاعو ي suivi في تونس. ان شاء الله يشوفوا فيه parce que عنده ça fait longtemps هو مريض. ان شاء الله نشوفوا فيه، يدوه en charge l'étranger يداوي. هو راه يطلب حاجه، هذا ما كان يطلب باش يولي الخدمة تاعو ويداوي، هذا هو ال but تاعو، هذا ما كان. وربي يشافيه ان شاء الله.